تخلص. هاي المليونين ونص اللي خلص وخذها، بقالوا بس المعونين التمان. مليونين ونص حسن، مليونين ونص. ركز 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 ركز. غيور وغيرتك. الزلم على قد افعالها، اجل الزلم على قد افعالها. تعال دقيقة، انا ايش قد اتفقت؟ ايش قد اتفقت؟ ايش قد اتفقت؟ مليون. مليونين ونص إذا تخلص. مليونين، مليونين. مليونين ونص. لا لا لا، خلص بسرعة. بس خلينا. اذا تخلص مليونين ونص، كل هاي المليونين. مليونين هاي كلها ان شاء الله لك باذن الله. خلص وخذ. بس خلنا نشوف. هاي مليون ونص بيدك فوق نص ساعة. يا بس بعد بس. هذا سبيرك. محمود، والله اخذها 25، جرب زور. حسن يهديك، والله يهديك. هذول كلهم لك مليونين ونص اذا تخلص، مليونين ونص اذا تخلص. صدق من العراق حسن، صدق من دبرك العراق. اجل اللي هو اذا يخلص اجل اللي هو اذا يخلص. مليونين ونص. اجل اللي هو. مليونين ونص. اكل اكل اكل. حسن بدنا طفل ياك عم، هذا سبع. يلا يلا، هسه جزت الفلوس خلف محمود. اذا عندك الشيخ عبوري يحط له اسم. والله العظيم حارة. مليونين ونص. يلا. بيهن عشتين. يلا. شكرا يا كبسو. ركز لي، مليونين ونص اذا تخلص، مليونين ونص اذا تخلص، مليونين ونص، مليونين ونص اذا تخلص، مليونين ونص اذا تخلص. واحد توكل. بعد منين؟ بعد منين؟ يا لسه انا اخلص لك. ايه، طلع لي اياه، طلع لي اياه، ماكو. هسه انا اطلع لك، هسه انا اطلع لك. إيه. والله قضت. قضت والله، قضت والله قضت. هسه انا اطلع لك. ظل التمناك بس قلني هيك شيء. هسه انا اطلع لك. وخروفين اقضيهن. يلا. يما. يلا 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 يلا، حالا بالا، يلا حالا بالا، يلا حالا بالا، يلا مليونين ونص. ها، مليونين ونص لا تخلص. هاي المليونين ونص كلها لك اذا تخلص حسن سجمه. هاي المليونين ونص كلها لك. ركز لي ركز لي، ارجع لي عدنان، ارجع لي ابويا، ارجع لي بس، ركز لي ركز لي. هاي عندنا بس التمن. ايه. بعد ايش قد عندنا وقت؟ دقيقة واحدة، بعد عندك 16 دقيقة. وايد وايد. انت رقم؟ قوم عادي، ما عندي مشكلة. يا الله. بسرعة اسرع بيك ابو جنة. يلا ابويا، يلا ابويا، يلا اخويا، يلا عضيدي. خلي هاي. يلا يلا ابويا، يلا اخوي، يلا اخوي، مليونين ونص اذا تخلص. هاي المليونين ونص لك، خلص وخذها. بالك دقيقة حسن، خلص هاي السمكة كلها، باقي له هذول الاثنين التمان، يخلص وياخذ هاي الحمر كلهم. يلا حسوني، يلا حسوني، ركز لي. حيوا الشبش، حيوا الغيبة الثقيلة. حسوني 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 حسوني. حيا الله الجبل. حيا الله الصبوه. انسحب حسوني وعاف المليونين ونص، انسحب وعاف المليونين ونص. اقف بس، حاب اقول لك شيء، اللي يسوق سريع يحل من وقت، وجه الزلم على قد افعالها. مو انت منطيني 30 بخيل دقيقة. ما يصلي على محمد وال محمد. ربع ساعة. ارجع، صلي على محمد، عندك ربع صلوا ساعة. على محمد، صلوا على محمد، صلوا على محمد. لو عندي جسمك اكل بعير. ها ها ها، عاف هذول الفلوس. من يقدر؟ اريد اللي يقدر يخلص هذول بياخذ مليونين ونص. منو؟ اللي ما متابعنا خليه يتابعنا. اللي يخلص ميتشا وزن كيلوين هذول الماعونين، صارت المسابقة مليونين ونص، يربح مليون ونص مقدم مطعم مسقوف ابو جنة.